قصيدة حتى ما تغفل للشاعر جميل صدقي الزهاوي على البحر الطويل. طويل له دون البحور فضائل، فاعول ما فاعل، فاعول ما فاعل. ألا فانتبه للأمر حتى ما تغفل، أما علمتك الحال ما كنت تجهل. أغث بلدا منها نشأت فقد عادت عليها عواد للدمار تعجل. أما من ظاهر يعضد الحق عزمه فقد جعلت أركانه تتزلزل. وما رابني إلا غرارة فتيات تؤمل إصلاحا ولا تتأمل. وما هي إلا دولة همجية تسوس بما يقضي هواها وتعمل. فترفع بالإعزاز من كان جاهلا وتخفض بالإذلال من كان يعقل. وما فئة الإصلاح إلا كبريق يغرك بالقطر الذي ليس يهطل. لهم آثار للجور في كل بلدات يمثل من أطماعهم ما يمثل. فطالت إلى سورية يد عسفهم تحملها ما لم تكن تتحمل. وكم نباغت فيها رجال أفاضل فلما داهاها العصف عنها ترحلوا. وبغداد دار العلم قد أصبحت بهم يهددها داء من الجهل معضل. شريف ينحى عن مواطن عزه وآخر حر بالحديد يكبل. إذا سكت الإنسان فالهم والأسى، وإن هو لم يسكت فموت معجل.